طبخة جديدة وسهلة وسريعة وكبار وصغار بيحبوها، البطاطا الحارة. خلونا نبلش مع بعضنا. هلا هون بدنا نبلش بالبطاطا الحارة. عندي زيت زيتون، معلقتين كبار من الزيت الزيتون، معلقة كبيرة من الثوم مثل ما شايفين هون، طبق الثوم، وعندي كزبرة يابسة أنا هون مفرزة عندي إياها كمان بضيفها وبقليها مع الثوم. وعندي هون معلقة صغيرة من دبس الفليفلة، فيكي تحطيها حلوة فيكي تحطيها حارة، هذا حسب انتي شو بترغبي. هلا هيك نقليهم مع بعضهم. وانا عندي هون البطاطا مقطعتها لمكعبات وقاليتها مثل ما شايفين هون مقلية، بنزلها فوق الثوم والكزبرة. والله الروايح غير شكل، وأكلة سهلة وسريعة وكتير طيبة. وهون آخر شي بنضيف لها الملح، بدها معلقة صغيرة من الملح ومنحركها مع بعضها. نتركها 5 دقايق على النار وبعدين منقدمها. وهلا هون بنسكب الكزبرية أو البطاطا الحارة، وهيك بتكون خلصت معنا الكزبرية. إن شاء الله يا رب تعجبكم، ولا تنسونا من ال like وال share وال subscribe، وسلام.